Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي العربي الهاشمي الأمين. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ جمعنا في هذا اليوم الكريم. وبعد، فإن الزواج آية عظيمة من آيات الله تعالى، وشعيرة من شعائر دينه القويم، ونعمة من أعظم نعمه على عباده. وقد خلق الله سبحانه وتعالى لنا أزواجاً من أنفسنا لنسكن إليها ونأنس بها، وجعل بيننا مودة ورحمة. يقول مولانا الحق سبحانه وتعالى: والله جعل لكم من أنفسكم أزواجاً، وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة، ورزقكم من الطيبات. وقال جل شأنه: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجاً لتسكنوا إليها، وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وعلى سنة الزواج ومكرمته مضى الأنبياء والرسل الكرام عليهم الصلاة والسلام. وفي هذا يقول الله تعالى: ولقد أرسلنا رسلاً من قبلك وجعلنا لهم أزواجاً وذرية. وأكد النبي صلى الله عليه وسلم على أهمية الزواج، وحث عليه وأمر به، وقال: تزوجوا فإني مكاثر بكم الأمم. فالحمد لله على نعمة الإسلام، وعلى ما فيه من عظيم الأحكام، وله الثناء على ما أولانا كرما من طهارة جعلها للزوجية مبدأ، وعفة تبعث فينا طمأنينة وسكنا، وحكمة فاضت هداية ورشدا. سيدي جلالة الملك المفدى وعميد البيت الهاشمي الأوفى، أصحاب الجلالة والسمو والفخامة، أيها الجمع المهيب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، فما أعطره وأبهجه من مساء، وما أشبهه بالصباح لما فيه من ضياء، وما أعظم فرحة أبي الحسين فيه، وما أسمى حنو الأب بكل معانيه، وما أسعد أميرنا ببر أمه وأبيه، وما أفرحه برضاه ما بعد باريه، وما أعلى كلمة الأردن اليوم وأجلاها، وما أوضحها على جبين الحسين وأحلاها، وما أجلها في بيوت الأردنيين وأسماها، وما أشرفها في قلوب الهاشميين وأغلاها. فهنيئاً لأبي الحسين بولي عهده ونور عينه ونتاج تربيته، وهنيئاً لأم الحسين بمن أرادته سنداً لأبيه ووطنه وأمته، وهنيئاً للأردن العظيم بابنه البار وريث الأخلاق والشيم عن أسلافه الأطهار، طيب المعشر وجابر الخواطر، شأن أبيه وذويه وأجداده الأكابر. ومبارك زواجه بكريمة الأصل وحسيبة الأهل، محبوبة أبيها وغالية أمها، رجوة اللطف والود ووجه الخير والسعد، من اختارها الحسين رفيقة لدربه ومؤنسة لقلبه. وأستأذنكم سيدي جلالة الملك للبدء بمراسم عقد القران الميمون. سعادة الشيخ، من فضلك تطلع على سمو الأمير حسين وتخاطبه قائلا: زوجتك ابنتي رجوة على كتاب الله وعلى سنة رسوله صلى الله عليه وسلم وعلى المهر المسمى بيننا سيدي سمو الأمير، لو خاطبت سعادة الشيخ قائلا: وأنا قبلت الزواج منها لنفسي على كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم وعلى المهر المسمى بيننا مبارك سيدي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير بكرامة سورة الفاتحة. بإمكانكم سيدي تبدلوا الخواتم. مبارك سيدنا وعقبال سيدي هاشم وستي سلمى، إن شاء الله تضلك دائما البهجة في كل أفراحنا ورمز عزتنا وشموخنا، وإن شاء الله ربنا يعطيك الصحة والعافية وطولة العمر. ومن بعد إذنك سيدي بدي أبارك لجلالة الملكة وللأسرة الهاشمية الكريمة وللأردنيين جميعا عزوة سيدي حسين وأهله وعشيرته، ولأهل العروس اللي هم أهلنا ونسائبنا، وأيضا ربنا يحفظ الجميع، جميع الحضور اللي شاركونا فرحتنا اليوم فرحة الأردن. وأسأل الله سبحانه وتعالى إنه يديم عليكم الفرح والمسرة. مبارك سيدي، مبارك ستي. Thank you.
Thank you.
حسين وعجبنا. يا هلا البيت اللي مبني فرح الحسين يعجبني، يا هلا البيت اللي مبني ودحي اللي دحي دحي دحي. عيونك يا أردن
بعتولو اسمع غنوا معي غنوا معي فدوى لعيونك يا أردن اسمع الحبيب حسين السلمان وفرقته الموسيقية الله يعطيكم العافية. حسين متواصل معنا كمان شوي إن شاء الله الموكب الأحمر ينطلق باتجاه منطقتنا إن شاء الله، ويعني عشان نريح حسين شوي نريحك شوي صغيرة، فمدعوات لورينا ورزان الحضور إلى المسرح. راح نربح كمان مجموعة من الجوائز إن شاء الله، راح نربح مجموعة من الجوائز إن شاء الله على كل المناطق. يعني رزان ولورينا راح يكونوا باتجاه من اليمين للمنطقة هاي وللمنطقة هاي. بس أنا بدي أتمنى على الإخوة اللي هون وصلتونا ارجعوا لكم شوي إذا سمحتوا، مش مني يعني لأنه الأمن بحكي لي يعني سامحونا، فنرجع شوي إذا بترجعوا بنربحكم. نرجع شوي إذا سمحتوا المنطقة الأمامية. تفضل يا رزان لورينا. لرزان لورينا مبسوطات كثير، ربحوا مزيد من الجوائز. هاي الأخلاق العالية لشركة زين. أبو العبد ما شاء الله له شعبية وله جماهيرية. يلا يا أبو العبد. أبو العبد طلع مشهور. تفضل يا أبو العبد. شكله أبو العبد بدي بيع التلفون ووزع عليك وأنا شايفه. ألف مبروك. إيش يا أبو العبد بشوف لك شعبية وجماهيرية. ها عرفنا على اسمك. ونعم كل الاخوان من كفر سوم ولا من حرثة ولا من الرفيد ما شاء الله العبيدات كلهم بحيهم.
تحية عرس الشامة. هذه التحية بمناسبة زفاف سمو ولي العهد.
الحمايل نعم الأمير شفيعي رجوان وحسين وصالح الهاشمي فخر الجيباي على السيف نعم الحمايل نعم الأمير شفيعي أموات عرس النيشان حسين ويذيب الرجال عروسك يا غرب الغزال الرجوة مهرة وحرية نعمك من فارق سالخي حسين ويا ديب الرجال عروسك يا غرب الغزال الرجوة مهرة وحرية امارك عرس النيشان بالعرس هجيني وصفوف الدحية ثنيني دحية رجوة وحسيني عرس النشمي والنشمية الغني بالعرس هجيني وصفوف الدحية ثنيني دحية رجوة وحسيني عرس النشمي والنشمية الأردن كلها فرحانة زغروتة ودحة وميجانة برود ويضوي سمانة الليلة ما هي عادية الأردن كلها فرحانة زغروتة ودحة وميجانة برود ويضوي سمانة الليلة ما هي عادية أمارك شعبك من حولك سامر وهجيني غنولك والعرب كلهم فرحولك الأردن والسعودية سيدنا شعبك من حولك سامر وهجيني غنولك والعرب كلهم فرحولك الأردن والسعودية أموات عرس والأردن دار الشهامة والبقى أفرح بزاتها سعودية ورد الحبايب شعبين وكلهم قرايب والليل أصابوا نسايب Thank you.
Thank you.
Thank you.